إذا دائما مع l'examen blanc امتحان تجريبي كتبقى لنا لا dernière question في la physique nucléaire. Trouver l'expression de l'âge de la roche volcanique en fonction de R et de T1 de même après calculer T. إذا غادي نشوفوا هاد R شكون هي. أول حاجة عطاونا عليها واحد l'information. قالوا بلي R c'est quoi? C'est le nombre de l'argon sur le nombre de K. Autrement dit, في هاد la roche volcanique اللي لا ماس ديالها 1 متر على 100 غرام راه عندنا واحد شويه نتاع الارغون، واحد لابارتي فيها الارغون، واحد لابارتي فيها البوتاسيوم. اذا شكون اللي كاين عندنا في الديبار، واش الارغون ولا البوتاسيوم؟ غادي نشوفوا هنا لانفورماسيون. قالوا اون كونسيدير كو لا روش نو كونتيان با d'argon au début de sa formation. يعني في البدايه غادي يكون عندنا البوتاسيوم، ابري ديزانتيغراسيون غادي يبان لنا الارغون. يعني اوترومون دي اول حاجه شنو خصنا نديروها؟ خصنا نكتبوا ليكواسيون دو ديزانتيغراسيون البوتاسيوم للارغون. اذا الا جينا وكتبنا ليكواسيون دو ديزانتيغراسيون تاع البوتاسيوم للارغون، اذا البوتاسيوم عنده 1940 يعطينا الارغون 1840. اذا بيان سور خص تكون هنايا او بلس 1 0 صافي باش صودي سي بيتا بلس. يعني في البدايه ان 0 شنو كتساوي ان 0؟ لا كونسيرفاسيون هنا غادي نكتبوا اول حاجه لا كونسيرفاسيون ديال لو نومبر دو نوايو. اذا في البدايه كانت عندنا ان 0 نومبر دو نوايو انيسيال ان 0 نتاع الكا. ابري واحد لابارتي نتاع الكا ديزانتيغرات عطاتنا الارغون، ها هي لو نومبر دو نوايو نتاع الارغون اللي بان، بلس واحد لو نومبر دو نوايو نتاع البوتاسيوم اللي بقى. اذا ان 0 غتكون تساوي ان نتاع الكا اللي بقات زائد ان نتاع لو نومبر دو نوايو ديزانتيغري اللي هي الارغون. اذا كنلاحظوا في الاكسبريسيون اللي بغينا حنا عندنا ما عندناش ان 0، عندنا غير ان تاع الكا و ان تاع الارغون. اذا خصنا نحاول من هذه العلاقه نحاولوا نحيدوا ان 0. نكتبوا لا لوا دو لا راديوكتيفيتي اللي كنعرفوه، لا لوا ان دو كا ايكال ان 0 اكسبونسيالمون لامدا فوا تي. ان 0 est égal à n k sur exponentiellement lambda fois t. Autrement dit, c'est n k exponentielle plus lambda fois t. نعوضوا في لا ريلاسيون ديالنا الفوقانيه. اذا n 0 نعوضوها بهذه تولي لنا n k exponentielle lambda fois t est égal à n 2 k plus n تاع الارغون. اذا هذه وهذه غادي نعملوا ب n 2 k نرجعوا لهاد الجهه تولي لنا exponentielle lambda fois t moins 1 est égal à n نتاع الارغون. فوالا. اذا نحاولوا نبينوا الار ديالنا، غادي نديروا n تاع الارغون sur n k هو الار اللي كاين في لي دوني. ها هي R est égal à n ديال l'argon sur nk. Donc n ديال l'argon sur nk égale exponentiellement lambda fois t. Donc هذه c'est R صافي. دونك حنا بغينا t، اذا الا بغينا نلقاو t خاصنا نخليو اكسبونونسيال بوحده واحد الجهه. دونك غادي نرجعوا ل 1 من هاد الجهه تولي لنا R plus 1 égale exponentielle lambda fois t. واش نلقاو t ندخلوا ln. Donc ln ديال 1 plus r égale à lambda fois t. C'est-à-dire que t égale à 1 sur lambda ln de 1 plus r. Autrement dit, هما بقاوها T1 demi, ou lambda est égal à ln de 2 sur T1 demi. Donc, l'inverse, c'est-à-dire que T1 demi est ln de 1 plus R. Donc, on a les données, fonction de T1 demi R, nous pouvons dire l'application numérique. Voilà. Et هذا كل ما يتعلق la physique nucléaire. Maintenant, on passe la dernière partie de l'examen blanc, c'est le mécanique. Le mécanique fait deux parties. La première partie fait l'étude du mouvement d'un boulet dans un champ de pesanteur. La deuxième partie fait l'étude du mouvement d'un électron dans un champ électrostatique. Et dans la première partie, il y a après on a les questions qui ont la première partie. D'accord. Et voilà. Ou les questions de la dernière partie. صافي مزيان. اذا نمشيو لا partie هي الاولى. L'intensité, les données de l'intensité de pesanteur G est égale à 10 mètres seconde moins 2. Le rayon de la trajectoire, c'est 2,5 mètres. Première partie, l'étude du mouvement du boulet avant le lâcher du marteau par l'athlète. إذن شنو كتقول هاد الرياضة بطبيعة الحال اللي معروفة. Le lancer du marteau est une discipline de l'athlétisme qui consiste à lancer le plus loin possible un boulet auquel, هذه البoulet. Voilà, un boulet auquel fixer un câble en acier muni d'une poignée. À cette fin, l'athlète fait d'abord prendre de la vitesse à son marteau en tournant sur lui-même sans sortir d'un cercle de lancement. Le marteau est ensuite lâché avant
atterrir sur le sol. Le but de cet exercice est d'étudier un lancer de marteau réalisé par une athlète. Voilà, donc les données هما هادو. عندنا الجي وعندنا الار، le rayon de la trajectoire. وغادي نلاحظوا بان عندنا واحد لو بروبليم هنايا نتاع لاماس ما كاينش في لي دوني. هادي ابري لا سويت غيتبان لكم. Étude du mouvement du boulet avant de lâcher du marteau par l'athlète. Pour simplifier l'étude, on suppose que l'athlète tourne sur elle-même autour d'un axe immobile vertical et que son bras est toujours tendu. Le traitement informatique d'un vidéo de mouvement du boulet a permis de conclure que le mouvement du boulet s'effectue en deux étapes. Première étape circulaire accélérée, deuxième étape circulaire uniforme. 1. On se propose dans la figure 8 et 9, et la figure 8 et 9, la représentation qualitative du vecteur vitesse et vecteur accélération du centre d'inertie G du boulet. Et maintenant, je dis le halat. Je nous dis la question 1. En justifiant votre réponse, corrélez chaque étape à la figure correspondante. يعني من بين هذه وهذه شكون اللي سيركولير اكسيليري شكون اللي سيركولير يونيفورم. اذا حنا كنعرفوا بالدرس بلا يعني لو موفمون اكسيليري ولا سيركولير عندها علاقه عندها علاقه بلو برودوي سكالير اونتر ا اي في. Le produit scalaire entre A et V en général est égal à le module ديال A في الموديل ديال V في cos AV l'angle اللي كاينه ما بين A و V. وهذا لو برودوي سكالير يقدر يكون بوزيتيف نيجاتيف ولا نول سا ديبون على الكوس صافي. اذا نبداو بلو كا تاع نول. اذا فوقاش يكون كوس AV ايغال 0 الا كان بيناتهم بي سور 2 اوترومون دي الا كانت A بيربونديكول ل V عطاتنا بلا الكوس تيغال 0. في هذه الحاله غتكون عندنا A فوا V تيغال 0. اذا كي داير الموفمون في هذا لو كا كتكون سيركولير يونيفورم. اذا شكون اللي كيبين بين دوك زوج ديال الاشكال بلا راه A بيربونديكول على V هي هذه. يعني la figure 9 correspond au mouvement circulaire uniforme. Vous savez, donc figure 9 circulaire uniforme. Deuxième cas, خصنا نشوفوا غير A و V واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. اذا كنلاحظوا بان الا شفنا في الشكل هذا كنلاحظوا بان لونغ اللي كاينه ما بين A و V كاينه ما بين 0 بي سور 2. يعني الكوس غادي يكون بوزيتيف يعني اكسيليري. دونك عندنا A V لونغ اللي كاينه بيناتهم ها هي الي كومبري entre 0 ou pi sur 2. هذا معناتها ان الكوسينيس راه بوزيتيف. C'est-à-dire que A fois V produit scalaire est positif. Donc le mouvement est circulaire uniforme. Et il y a la figure numéro 8. نمشيو la question suivante. Calculer l'accélération. La figure numéro 10 représente la variation de la vitesse de centre d'inertie du boulet au cours de la première étape. Calculer l'accélération du centre d'inertie du boulet à l'instant t est égal à t1. Sachant que delta t est égal à t2 moins t1. Donc, on a V en fonction de t. Quand on a le coefficient directeur, il y a la pente, qui représente l'accélération. Donc, je vais dire A est égal à delta V sur delta t. C'est la pente. Delta V sur delta t. Delta t, je connais t2 moins t1. Donc, t2 moins t1. Donc, t2, on a 5,5. Ou t1, on a la vitesse hier, il y a 5. Donc, 5,5 moins 5, il y a 0,5. T2 moins t1, déjà qu'il y a les données. 1 seconde, donc l'accélération c'est 0,5 mètres par seconde carré. إذا كنعتذر على هذه الطريقة. الآن كنت ديجا كتبت لا ريبونس كنشرح لكم عليه في لا ديرنيير بارتي نتاع لو شون الكتروستاتيك. غادي نحاول نريديجي ديريكتوم نديرو لا ريداكسيون ديريكتوم باش تتبعوا أحسن. On applique la deuxième module de temps justifie le fait que dans la deuxième étape le poids du boulet soit négligeable devant la force exercée par le câble. إذا الكابل غادي يعني l'intensité ديالو غتكون كبيره على لو بوا. Sachant que la vitesse du boulet dans cette étape est égale à V est égale à 26 mètres secondes moins 1. إذا غادي نلاحظوا واحد الحاجه هنايا. شنو غادي نديرو هنا؟ اول حاجه رسمنا التراجيكتوار نتاع هاد لو بولي. اذا هو داك لا بيرسون راه هنا والبولي هذا هو التراجيكتوار ديالها هادي موفمون سيركولير يونيفورم. اذا عندنا دو فورس كاين البوا وكاين تي tension نتاع الكابل. دونك الا ابليكينا الدوزيام لوا دو نيوتن غادي نكتبو بي بلس تي ايغال ام ا. بويسك عندنا الموفمون الي سيركولير لا باز اللي كنخدمو بها سي لا باز دو فريني. دونك عندنا يو طونجونسيال وعندنا ان نورمال. دونك ان دايما كتشوف لو سونتر و يو دايما كتكون طونجونسيال غاديه مع لو سونس دي موفمون.
دونك الا درنا لا بروجيكسيون سور ان تاع هاد لا ريلاسيون هادي صافي. اذا كنلاحظوا بان بي بويسك هادو سون بيربونديكولار و بي راها فيرتيكال، دونك هنا غتكون عندنا بي سور 4 صافي. دونك هنا غتكون عندنا بي سور 4. اذا لا بروجيكسيون ديال بي على اليو تعطينا بالكوس، وفي هاد الحاله راه كوس بي سور 4 هو سينوس بي سور 4 سي با غاف. دونك الكوس نتاع بي سور 4 سا راسيون دو سور 2 فوا بي بلس تي تيغال ام في كاري سور ار. دونك دابا خصنا نديرو الكالكول نورمالمون باش نلقاو تي، وخص تكون عندنا لا ماس بي تيغال 1 فوا جي باش نديرو لا كومباريزون نلقاو بلا بي الي نيغليجابل. يا داكشي علاش قلت لكم بان لا ماس راها ناقصه في لي دوني. لاحظوا واحد الحاجه اخرى، اذا هذا غير غابيل بالنسبه لاكسيليراسيون دون لا باز دو فريني كتكتب دي دو في سور دي تي فوا يو طونجونسيال بلس في كاري سور ار فوا ان ها سيركولير ار. الا درنا لا بروجيكسيون تاع هادي غتلاحظوا واحد لا رومارك، اذا لا بروجيكسيون ديال هادي على اليو، لا بروجيكسيون على اليو شنو غادي نلاحظوا؟ غادي نلاحظوا بان بي على اليو غتكون بالسينوس ودائما راسيون 2 سور 2 فوا بي بلس، ولكن التي على اليو تيغال 0 est égal m d de v sur dt لان درنا على اليو تبقى لنا غير d de v sur dt، وبويسك في كونستانت هذه تيغال 0 يعني بحال تعطينا لو بوين تيغال 0. يعني هاد الدوزيام بروجيكسيون كيبين بلا يعني هاد لا ماس نتاع هاد البولي راها نورمالمون صغيره بارابور للطونسيون تاع الفيل، ولكن المطلوب منا لا كومباريزون، يعني خاصنا نكتفيو بهاد لا ريلاسيون هادي وتكون عندنا لا ماس ونديرو لا كومباريزون ديالنا مزيان. إذا نمشيو لا ديرنيير بارتي في الميكانيك، étude du mouvement d'un électron dans un champ électrostatique les données. إذا الإلكترون خصنا نكونو عارفين بلا لا شارج ديالو لي نيجاتيف، لا ماس دو الإلكترون كاينه في لي دوني، لا شارج إليمونتير كاينه. نمشيو نشوفو لي كيستيون. Un électron pénètre, voilà, un électron pénètre entre deux plaques horizontales. ها هما horizontales. راه مهم نعرفوا لي بلاك واش horizontal ولا vertical. Horizontale d'un oscilloscope avec une vitesse initiale V0. Avec une vitesse initiale V0, sa norme c'est V0. Donc V0 qui dire, ها هي راه جايه مع الإكس. Voilà V0 ها هي horizontale. La tension entre les deux bornes, c'est U, est égale à Vp moins V1. La valeur de là, c'est 40 volts. La distance entre les deux plaques, D, est égale à 6 cm. D, 6 cm. Où la longueur de chacune des plaques, c'est L, est égale à 6 cm. La figure numéro 12. La première question, en appliquant la deuxième loi de Newton, trouver l'équation de la trajectoire entre les deux plaques. L'équation de la trajectoire. يعني خصنا نلقاو une relation ما بين x و y. شنو غادي ندير انايا؟ اول حاجه غادي نحاول نرسم الشكل ديالي، لان الشكل غادي نخدمو عليه. اذا عندنا دو بلاك هما هادو، هما سون دو بلاك اوريزونطال، هما كما كتلاحظوا اوريزونطال. دائما كنجيو هنا للنص وكنديرو يعني لو روبير ديالنا صافي. اذا عندنا هنايا إيكغيك هادي او، وهنايا عندنا بطبيعة الحال الإكس. داكوغ. إذن عطاولنا ديفياسيون كي دايرة، راه باينة في الشكل، ها هي صافي جاية بحال هكدا. يعني هاد الإلكترون الموفمون ديالو راه كانت يونيفورم بحال هكدا ريكتيليني، بصح من دخل لهاد لو شون إلكتروستاتيك اللي هنا، إذا دار هاد التراجيكتوار هذا، وهنا غادي يخرج، هنايا غادي تكون عنده لا سورتي. إذا نسميو هادي هما لو بوين أ، و لا بروجيكسيون ديالها جو بونس سماوها الأش. وي لا بروجيكسيون ديالها بحال هكدا سماوها الأش. وهادي كيقولوا لنا بلي هادي لا لونغور سا سي ال صافي. و ابخي راهم دايرين لنا واحد ليكرون هنا، هادي مهمه هادي، دونك ليكرون هنا كوم سا. وكيقولوا لنا بلا لا ديستانس، هادي سي ليكرون، كيقول لنا بلا لا ديستانس اونتر ليكرون وهاد لو بوين او دونطري تاع الالكترون سموها غران تي. داكوغ. بالنسبه لي بلاك سماو ان بي، هادي حتى هي مهمه. اذا ان غتلاحظوا بان ان بوغ دير نيجاتيف و بي سي بوزيتيف.
إذن قالوا لنا لقاو l'équation de la trajectoire. On applique la deuxième loi de Newton. إذن عندنا هنايا normalement deux forces. كاين la force électrique, ou bien électrostatique, ou كاين le poids. Le poids de l'électron, il est négligeable. يعني غتبقى لنا غير la force électrostatique, c'est-à-dire F égale à MA. شنو هي F؟ F est égal à Q fois E. إذن حنا عندنا Q, عندنا l'électron. La charge ديالو c'est moins E fois E égale à MA. Donc A, autrement dit, A, c'est E moins E sur M fois E. Donc أول حاجة خصنا نلقاو لي كوردوني تاع الأ. باش نلقاو لي كوردوني تاع الأ كنلاحظوا بأن A il est vectoriel dépend de la direction ou le sens تاع الأو. باش نعرفوا لو سونس تاع الأو نمشيو لا ديفيرونس دو بوتونسييل. لا ديفيرونس دو بوتونسييل ها هو. قالوا بلا VP moins VN positif 40. Donc VP moins Vn il est positif. هذا معناتها بلا البوتنسيال في P كبير على البوتنسيال في الان. اذا الاو دائما كيمشي للبوتنسيال الصغير صافي. اذا الاو غادي يمشي في اتجاه ان. ها هي اذا نحاولوا نمثلوها. يعني لو شون الكتروستاتيك غادي يمشي في اتجاه الان. يعني داير بحال هكذا. فوالا سا سي لو شون الكتروستاتيك. في هاد لوكا مين يكونوا ممثلين لنا لا تراجيكتوار يمكن لينا نعرفوا لو سونس نتاع الاو بلا ما نعرفوا لا ديفيرونس دو بوتونسيال واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. علاش؟ لان هاد لي زيليكترون وقعت لهم ديفياسيون من هاد لو سونس انحرفت. اذا شنو هو السبب؟ السبب ماشي الاو سي لا فورس. دونك لا فورس هي اللي كتغير لنا تراجيكتوار. اذا بما ان هذا مشى من هاد الجهه تسمى لا فورس غادي تدفعو من هاد الجهه. الا كانت هاد لا بارتيكل شارجي بوزيتيف اف غتكون غاديه مع الاو. الا كانت هاد لا بارتيكل شارجي يعني السين ديالها نيجاتيف غادي يكونوا دو سونس اوبوزي. اذا حنا عندنا ان الكترون اللي لا شارج ديالو نيجاتيف تسمى الاف والاو غادي يكونوا متعاكسين. مزيان. الان نمشيو لي كوردوني تاع الا. اذا ا اكس شحال كتساوي؟ سي زيرو. علاش؟ لحقاش الاو بيربونديكولار على اكس صافي. اذا هذا هو الاكس بيربونديكولار على اكس. ا ايكغيك إذا كنلاحظوا بأن الأو عندها لو ميم سونس مع الإيكغيك تسمى بوزيتيف. يعني غادي تكون عندنا أ إيكغيك سي موان أو سور إم فوا أو صافي فوا أو موان أو سور إم فوا أو. داكوغ. إذا إون فوا نكتبوا يعني لي كوردوني تاع الأ نمشيو نحدو لي كونديسيون إنيسيال. شنو هما لي كونديسيون إنيسيال؟ شحال هي إكس زيرو وشحال هي إيكغيك زيرو. وكذلك لي كوردوني تاع في زيرو. يعني شحال هي في زيرو اكس وشحال هي في 0 y. دائما كنديرو هكا في البروجيكتيل ولا في هاد لو كان تاع الموفمون دون شون الكتروستاتيك. اذا نمشيو لاكس 0 y 0. اذا لا بارتيكل في لانستون تي تيغال 0 كانت في الاو. اذا 0 0 اكس 0 سي 0 y 0 تيغال 0. بالنسبه لفي 0 عندنا في 0 اكس. دونك ها هي في 0 هي هذه صافي. هذه لا فيتيس في 0 صافي. هذا سي لاكس اكس. اذا في 0 كي دايره جايه مع الاكس. يعني في 0 اكس هي في 0 وفي 0 ايكال سي 0. دونك الا ما غلطناش في هادو اللي غيجي من بعد ابليكاسيون. اذا بعد ما ديترمنا لي كوردوني تاع الا غادي نمشيو الان نديتيرمينو لي كوردوني تاع لا فيتيس. اذا لي كوردوني تاع لا فيتيس شكون هما؟ هي في اكس شحال تساوي وفي ايكغيك شحال تساوي. اذا في اكس كتساوي ا فوا تي بلس في 0 اكس. اذا ا اكس سي 0 شحال تبقى لنا فقط في 0. نمشيو لفي إيكغيك. في إيكغيك سي ا إيكغيك فوا تي بلس في 0 إيكغيك. إذا ا إيكغيك هي هذه هي موان أو فوا أو سور إم ا إيكغيك فوا تي بلس في 0 إيكغيك سي 0 ديجا صافي. نمشيو الآن لي كوردوني نتاع أو جي. يعني شحال هي إكس وشحال هي إيكغيك. إذا إكس دو تي إيكال 1 دومي إكس تي كاري سي 0 بلس في 0 إكس يعني في 0 فوا تي بلس إكس 0. إكس 0 تيكال 0. هيا ديجا les conditions initiales. نمشيو ل y. y égale 1 demi à y. يعني moins 1 demi في ال E مقسومة على m t carré plus v0 y c'est 0 égale 0 plus y 0 c'est 0. Voilà. Donc l'équation de la trajectoire c'est la relation entre x et y. Donc غادي نسميو هذه l'équation 1 وهذه 2. Donc غادي نمشيو ليكواسيون 1 ونديتيرمينو منها تي. دونك تي سي اكس سور في 0
ونعوضوها في ليكواسيون 2 تولي لنا y ايكال موان زان دومي او مضروبه في او مقسومه على 1. فوالا دونك تي كاري غادي نردوها اكس كاري على في زيرو كاري، اذا هي اكس كاري على في زيرو او كاري. فوالا ليكواسيون دو لا تراجيكتوار. مزيان. إذا on va continuer les autres questions. شوفوا شنو كتقول la question suivante. Quand l'électron quitte le champ électrostatique. إذا فين هي البلاصة اللي غادي يخرج منها من لو champ électrostatique؟ هي البلاصة A. صافي. Son énergie cinétique égale à 3 fois l'énergie cinétique initiale. هي V0. Montrer que mV0 carré égale. مزيان. دونك هاد لا كيستيون هادي غادي نمشيو لها خطوة بخطوة. إذن أول حاجة غادي نستغلو لانفورماسيون اللي قلنا فيها ديال lorsqu'il quitte le champ électrostatique la vitesse ديالو في لو بوين اللي غادي يخرج منها لو شون غتكون تساوي 3 fois la vitesse initiale c'est-à-dire EC. المعنى ديال هذيك الجملة EC في الأ ها هي من هنا غادي يخرج كتساوي 3 مرات 3 fois EC initial. هو شنو هي الانرجي سينيتيك؟ هي 1 على 2 ام في كاري في الأ كتساوي 3 ديال المرات 1 على 2 ام في كاري 0. اوترومون دي في ا او كاري كتساوي 3 في 0 كاري. غادي نحتاجو الحق او كاري. الا درنا لها لا راسين اتونسيون في كتساوي راسين 3 نتاع في 0. إذا هنا خصنا نحدو راسنا راه لينيرجي سينيتيك كتساوي 3 فوا لينيرجي انيسيال. هذا ماشي معناتها بان في ا كتساوي 3 في 0. كاين لا راسين 3 ماشي مشكل. هذه الاولى. لا دوزيام شوز نعاود نرجع للشكل هنا هذه باش تبان لنا مزيان. اذا هاد الالكترون هذا من غادي يوصل ل A غادي يخرج غادي يجي خارج بحال هكا صافي. دين بيان سور هنايا غادي من يخرج هنايا بويسك لو بوين نيغليجابل ما غادي يولي يعني يخضع حتى لشي قوه. الموفمون ديالو كتولي ريكتيليني يونيفورم. دونك هاد لو بوين دو سورتي هنايا غتكون عنده واحد لا فيتيس هي هادي طونجونسيال. هادي هي اللي بغيت تقول اللي كنقصدوا بها حنايا في ا صافي. اذا في ا عندها واحد لا بروجيكسيون على الاكس اللي هي في اكس وعندها واحد لا بروجيكسيون على الايكغيك. اذا انا غادي نجيو نكتب في في الا الموديول كتساوي لا راسين كاري نتاع في ا اكس او كاري بلس في ا ايكغيك او كاري افيك في ا اكس شحال تساوي هي في ا ديجا كتبناها صافي ما كتبدلش في ا اكس. بالنسبه لفي ا ايكغيك مناش غادي نجيبوها؟ ها هي لي كوردوني نتاع الفي هاي في ا ايكغيك. الا جينا كتبنا في ا ايكغيك شنو كتساوي ناقص او في الا مقسومه على ام وهذاك لو طون غادي نسموه تي ا. هذاك لو طون باش غادي يوصل الالكترون من هنا حتى لهنا غادي نسميوه تي ا. مزيان. اذا الان باش نقدر نحسب في ا خاصني نعرف شنو هي تي ا. واش هاد لو بوين ا كنعرف عليها شي انفورماسيون؟ وي كنعرف واحد الحاجه على هاد لو بوين ا الكوردوني نتاعها يعني اكس نتاعها هو ال. الا درنا لا بروجيكسيون ديال ا هنايا يعني اكس ديالها هو ال. يعني خصني نمشي الان ليكواسيون تاع الاكس. اذا اكس كتساوي في 0 فوا تي. الا درت هنا اكس ا غتولي لي هي ال ايتيغال في 0 فوا تي ا. اي غادي نقولوا في ا باردون اكس ا اللي كتساوي ال كتساوي في 0 فوا تي ا صافي. اذا كتساوي في 0 فوا تي ا. اذا نجبدو من هنا تي ا. اذا تي ا شنو هي ال على في 0. نجيو هادي نعوضوها هنايا صافي. دونك غادي نجيو هاد تي ا اللي لقيناها نعوضوها في اي كغيك. اذا تولي لنا في اي كغيك ايكال موان او في الاو مقسومه على ام فوا تي ا يعني فوا ال على في 0. داكوغ. اذا الان نرجعوا لا غولاسيون ديالنا صافي. في ا ايتيغال اذا نحاولوا باش نستغلوا في ا او كاري نديروا مباشره الكاري لهادي باش نحيدوا لا راسين. اذا تولي لنا في ا او كاري
égale à quoi? Égale à VA, pardon, VA au carré égale à VAX au carré plus VAY au carré. Donc VA au carré وشنو هي؟ ها هي VA au carré déjà لقيناها c'est 3V0 au carré. Donc هي 3V0 au carré. 3V0 au carré égale VAX au carré. Vous savez, VAX au carré, هي déjà هي V0 pardon. VAX هي الانيسيال هي V0. فوالا هي V0. إذا تعطينا V0 au carré بلس VAY au carré. VAY au carré هي نديرولها au carré تولي لنا E في ال E مقسومة على M صافي مقسومة على الام يعني هادشي كامل او كاري نضربو في ال مقسوم على في زيرو هادشي كامل او كاري. فوالا اذا 3 في زيرو كاري موان في زيرو كاري هي 2 في زيرو كاري ايكال او في ال في ال على ام في زيرو لو تو او كاري. صافي اذا نديرو لهادي لا غاسين من هنا ومن هنا. اذا غتولي لنا غاسين دو 2 لا غاسين دو 2 في زيرو ها هي لا غاسين دو 2 في زيرو ايكال هادي تمشي لها الاو كاري تولي لنا او في الاو في ال على ام في زيرو. نشوفو لا غلاسيون اللي بغينا نديمونطريوها لا فورم ديالها باش نكتبوها بحالو. عندنا ام في زيرو كاري ايكال اذا من هادي كتلاحظوا الان مباشرة سي لا غولاسيون دوموندي. دونك ام في زيرو كاري اذا في زيرو مع في زيرو تعطيك في زيرو كاري اذا ام في زيرو كاري ايكال او في ال E في ال L على racine de 2 la relation demandée في l'exercice. إذن الكالكول نتاع في زيرو ما كاينش عندنا مشكل نحسبو عندنا كاع لي دوني باش نقدرو نحسبو غير هنا اتونسيون إلا بغينا ال E إذن هنا E شنو كتساوي E؟ E كتساوي U مقسومة على D. إذن U كاينة في لي دوني ونقسموها على D كاينة كذلك في لي دوني مع التحويل. إذن هذا بالنسبة للجزء الثاني. الجزء الأخير إن شاء الله كذلك غادي نحاولو نديروه مستقل واللي فيه الكالكول نتاع دي